بريفيت، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ تكملة لقواعد اللغة الروسية هناخد مع بعض ان شاء الله درس مهم جدا في قواعد اللغة الروسية وهو تشيستيتسا السيا، اللاحقة السيا. هنعرف مع بعض ايه هي اصل اللاحقة دي وايه هي المعاني اللي هي بتضيفها للافعال لما بنزودها على الفعل. كل ده ان شاء الله هنعرفه مع بعض في الفيديو ده، فيلا بينا نبدأ. قبل ما نبدأ اي حاجة تعالوا نعرف مع بعض ايه هو اصل اللاحقة السيا. Это краткая форма винительного падежа возвратного местоимения себя. يعني دي صيغة قصيرة من الضمير المنعكس себя اللي بيستخدم في حالة الفينيتيني باديش، حالة المفعول. يعني بالعربي كده هم استغنوا عن الضمير المنعكس سيبيا وأصبحت لاحقة السيا اللي بتضاف إلى نهاية الفعل وأصبحت جزء منه. يعني مثلا فعل أوميفاتسا بمعنى يستحم كان بيستخدم بأوميفاتسيبيا، يعني يغسل نفسه، اللي هو برضو بمعنى يستحم. بعد ما عرفنا مع بعض أصل اللاحقة السيا، تعالوا نعرف مع بعض إيه هي المعاني اللي هتضيفها للأفعال لما تدخل عليها. Основные значения глаголов частицы السيا، يعني المعاني الرئيسية اللي بتضيفها السيا للأفعال. أول معنى معانا على السبورة هو значение возвратности، يعني المعنى الانعكاسي، معنى الانعكاس، يعني هي بتضيف للفعل معنى الانعكاس. زي مثلا عندي جملة مات أديفايت صينا. مات أديفايت صينا، أنا عندي الفعل هنا من غير السيا بياخد حالة فينيتيني باديش، حالة كافو، بمعنى ان حد بيلبس لحد ملابسه، يعني لازم يجي بعده حالة فينيتيني باديش، حالة المفعول. فهنا مات أديفايت صينا يعني الأم بتلبس ابنها هدومه، فهنا جبنا شخص في حالة الفينيتيني باديش. طيب لو انا حطيت للفعل ده السيا، هنا المعنى بتاعه هيبقى منعكس على الفاعل بتاع الجملة. فمات أديفايتسا يعني الأم هي اللي بتلبس هدومها، الأم ترتدي ملابسها. يبقى مات أديفايتسا أصبح الفعل هنا منعكس على الفاعل، يبقى الأم ترتدي ملابسها. بعد كده عندي الجملة الثانية أتيتس بريتشيوسيفايت دوتش أو أتيتس بريتشيوسيفايت فولاسي. طبعا هنا الفعل معناه يسرح لحد شعره أو يسرح شعره على طول. يعني أنا ممكن أجيب بعد الفعل ده شخص في حالة المفعول أو الشيء في حالة المفعول، يعني بياخد حالة كافو أو شتو اللي هي حالة فينيتيني باديش. يبقى أتيتس بريتشيوسيفايت دوتش يعني الوالد بيسرح لبنته شعرها، أو أتيتس بريتشيوسيفايت فولاسي يعني الوالد بيسرح شعره. يبقى هنا ده كده شخص وده كده شيء. طيب لو انا حطيت للفعل ده السيا هيبقى المعنى بتاعه منعكس على الفاعل، يعني في الحالة دي هيبقى الفاعل هو اللي بيسرح لنفسه، بيسرح شعره. يعني لما اقول اتيتس بريتشوسيفايتسا يعني الوالد بيسرح شعره، هو اللي بيسرح لنفسه، يبقى اتيتس بريتشوسيفايتسا. طيب الجملة اللي بعدها برات سبرياتل موي كارنداش، يعني اخويا خبأ او اخفى القلم الرصاص بتاعي. طبعا الفعل من غير السيا اللي هو فعل سبرياتت بيجي بعده حالة فينيتيني باديش شتو، يعني يخبي حاجة او يخفي حاجة. فبرات سبرياتل موي كارنداش يعني اخويا خبى القلم الرصاص بتاعي. طيب لو حطيت للفعل ده السيا بيصبح الفعل بتاعه منعكس على الفاعل، يعني بيجي بمعنى اختبأ، الشخص اختبأ. يعني مثلا اقول برات سبرياتلسا زاشكاف. برات سبرياتلسا زاشكاف يعني اخويا اختبأ خلف الدولاب. يبقى هنا الفعل بتاعه أصبح منعكس على الفاعل. تعالوا ناخد شوية أفعال بتدي معنى الانعكاس وإيه هي المعاني بتاعتهم. عندنا فعل أوميفاتسا، أوميفاتسا بمعنى يستحم. فعل ميتسا بمعنى يستحم. فعل كوباتسا بمعنى يغوص في المياه، زي مثلا لما بتنزل البحر أو بتنزل النهر، هي أشهر لما بتيجي مع البحار إن هو شخص ينزل البحر. فعل فيتيراتسا بمعنى ينشف نفسه، ينشف نفسه من المية. فعل أديفاتسا وخدناه برضو مع بعض في جملة اللي هو يرتدي ملابسه.
فعل رازديفاتسا بمعنى يخلع ملابسه اللي هو يقلع هدومه. فعل ابوفاتسا بمعنى يلبس الحذاء او يلبس نفسه الحذاء. فعل بريتشيوسيفاتسا بمعنى يسرح او يسرح لنفسه يعني. فعل برياتاتسا بمعنى يختبئ. فعل زاشيشاتسا بمعنى يدافع عن نفسه او يحمي نفسه. فعل بريتسا بمعنى يحلق لنفسه اللي هي الدقن او الشنب، مثلا يحلق دقنه او شنبه، بس هو بيتفهم على بعضه بالمعنى ده. فعل بريتسا يحلق لنفسه اللي هو دقنه او شنبه. طيب نفترض دلوقتي ان انا عندي افعال لو انا حطيت لها اس يا مش هتديني معنى انعكاس. في الحالة دي اتصرف ازاي او اعمل ايه؟ في الحالة دي انت ممكن تحط له الضمير المنعكس سيبيا، وهنا هيديني معنى الانعكاس. يعني انا لو عندي فعل لو انا حطيت له اس يا مش هيديني معنى انعكاس، انا اقدر اخليه ياخد معنى انعكاس، وطبعا هو هياخد حالة مفعول. الافعال دي هتكون بتاخد حالة مفعول، ففي الحالة دي هديها الضمير سيبيا بعد الفعل، وفي الحالة دي هيديني معنى الانعكاس عادي. زي مثلا فعل زنات سيبيا. زنات سيبيا يعني يعرف نفسه. فعل مثلا اوبريكات سيبيا. اوبريكات بمعنى يلوم، فاوبريكات سيبيا بمعنى يلوم نفسه. مثلا فعل اوفاجات سيبيا بمعنى يحترم نفسه. اوفاجات سيبيا. طيب تعالوا نشوف ايه هو المعنى التاني اللي بتضيفه الاس يا للافعال، وهو значение взаимности. значение взаимности يعني معنى المشاركة. يعني ايه معنى المشاركة؟ يعني الحدث بتاع الجملة اللي هيقوم بيه شخصين او اكتر، اللي هيقوم بالحدث بتاع الجملة شخصين او اكتر، فده معنى взаимность اللي هو المشاركة. فتعالوا نشوف جمل عشان تفسر لنا ايه هو معنى المشاركة. اول جملة بتقول я встретил друга. я встретил друга. طبعا هنا الفعل هنا من غير اس يا، فعل встретит بمعنى يقابل، بيجي بعده حالة فينيتي باديش اللي هي كافو، حالة مفعول. فلما اقول يا встретил друга يعني انا قابلت صديقي، يبقى انا جبت هنا بعده حالة فينيتي باديش. طيب لو انا حطيت للفعل اس يا هيبقى فعل встретиться، وهنا بمعنى يتقابل. هنا الفعل ده هيقوم بيه شخصين او اكتر، هنا اتشاركوا في المقابلة. زي مثلا جملة друзья встретились. друзья встретились يعني تقابل الأصدقاء. هنا الأصدقاء بيقوموا بالمشاركة في الفعل، بيقوموا بالمشاركة في الفعل، يبقى друзья встретились تقابل الأصدقاء. وطبعا الفعل فعل встретиться أقدر أجيب بعده حالة سكيم. لو أنا مثلا عايز أقول إن حد تقابل مع حد، يعني مثلا أقول я встретился с другом. я встретился с другом يعني أنا تقابلت مع صديقي. طالما الفاعل هنا عاوز أقول إن هو تقابل مع حد، عايز أقول مع، بجيب حالة سكيم. بس طبعا أنا هنا عايز أقول تقابل الأصدقاء، هنا الفاعل بتاع الجملة هو جمع، والفعل هم اشتركوا في حدوثه، يبقى друзья встретились تقابل الأصدقاء، هنا معنى المشاركة. طيب الجملة اللي بعدها أنا помирила соседку. أنا помирила соседку يعني هي صلحت جارتها، هي صلحت جارتها. فعل помирить بيجي بعده حالة فينيتي باديش إن أنا أصالح حد، أصالح حد، فهنا بيجي بعده حالة فينيتي باديش اللي هي كلمة соседку. طيب هنا الجملة اللي بعدها هحط للفعل اس يا، فهيبقى помириться، وهنا هيبقى معنى الفعل يتصالح. هنا ان في اشخاص اتشاركوا في الفعل واتصالحوا. زي مثلا اقول соседи помирились. соседи помирились يعني تصالح الجيران، تصالح الجيران، يبقى соседи помирились تصالح الجيران، وهنا في مشاركة في الفعل. طيب الجملة اللي بعدها بيقول сын обнял отца. сын обнял отца يعني حضن الابن والده، يعني الابن حضن ابوه، الابن حضن ابوه. طبعا فعل ابنيات بيجي بعده حالة فينيتي باديش، حالة المفعول اللي هو كافو اللي هي كلمة اتسا. طيب لما احط للفعل اس يا هيبقى فيه معنى المشاركة اللي هو يعان او يتعانقوا، يتعانقوا. فهنا هقول اني ابنيالس.
اني ابنيالس يعني هم تعانقوا، هم تعانقوا. يبقى هنا في مشاركة في الفعل من الفاعل اللي هو مثلا الابن وابوه تعانقوا، يبقى هنا في مشاركة في الفعل اللي هو اني ابنيالس. الجملة اللي بعدها on давно не видели его. on давно не видели его يعني هو ما شافوش منذ فترة كبيرة، هو لم يراه منذ فترة كبيرة. طبعا فعل فيدت بيجي بعده حالة فينيتي نيباديش، حالة كافو اللي هو يرى شخص مثلا، فهنا جبت بعده حالة مفعول اللي هو يفو. طيب لو حطيت لفعل فيدت السيا هيبقى فيدتسا، وبيجي بمعنى يتقابل برضو، زي مثلا فعل فستريتتسا. فانا لو حطيت لفعل فيدت حطيت له السيا بقى فيدتسا، هنا بمعنى يتقابل. فالجملة هتصبح اني دافنو ني فيديلس. اني دافنو ني فيديلس يعني هم لم يتقابلوا منذ فترة كبيرة. اني دافنو ني فيديلس يعني لم يتقابلوا منذ فترة كبيرة. برضو في هنا مشاركة في الفعل. طيب هل كل الأفعال اللي في اللغة الروسية اللي بتدي معنى المشاركة لازم يكون فيها السيا؟ طبعا لا، في بعض الأفعال في اللغة الروسية مش بيكون فيها السيا وبتدي معنى المشاركة، زي فعل رازجافاريفات. فعل رازجافاريفات بيجي بمعنى يتحدث، ويجي بعده سكيم يتحدث مع من، اتشيوم عن ماذا، يبقى سكيم اتشيوم. مثلا فعل بيسيدافات. بيسيدافات بيجي بمعنى يتباحث حول أو يتسامر مع حول، وبيجي برضو بعده حالة سكيم مع من، اتشيوم. وفعل سبورت. سبورت بيجي بمعنى يتجادل مع حول كذا، يتجادل مع بيجي بعده برضو حالة سكيم اتشيوم. وفعل دروجيت. فعل دروجيت بمعنى يكون صداقة مع حد، يكون صداقة مع حد، وبرضه هيجي بعده حالة سكيم. فالأفعال دي ما فيهاش السياق بس بتدي معنى المشاركة. تعالوا ناخد جملة بيقول Мы разговариваем о событиях в России. Мы разговариваем о событиях в России يعني احنا بنتحدث عن الأحداث في روسيا. Мы разговариваем о событиях в России يعني احنا بنتكلم عن الأحداث اللي بتحصل في روسيا. فهنا برضو في حديث من الجانبين او من عدة جوانب ان هم شخصين او اكتر، فنحن بنتحدث، فهنا في مشاركة في الحدث بتاع الجملة. طيب دلوقتي لو انا عندي فعل مش بيدي معنى المشاركة خالص، هل اقدر اخليه يدي معنى مشاركة؟ عن طريق اضافة دروج دروجة. عن طريق اضافة دروج دروجة. لما بحط دروج دروجة للفعل وما يكونش الفعل ده بيدي معنى المشاركة، دروج دروجة هتخليه يدي معنى المشاركة. طيب يعني ايه دروج دروجة؟ بمعنى بعضهم البعض، بعضنا بعضا، على حسب طبعا الجملة والفاعل بتاعها او المبتدأ. فمثلا عندي فعل لوبيت. لوبيت بيجي بمعنى يحب حد او يحب ماذا. فلو انا عايز اقول ان احنا بنحب بعضنا بعض، احنا بنحب بعض، في الحالة دي هحط لها دروج دروجة، فهتبقى لوبيت دروج دروجة. لوبيت دروج دروجة يعني مثلا اقول مي لوبم دروج دروجة يعني احنا بنحب بعضنا بعضا. مي لوبم دروج دروجة. مثلا فعل بمجات دروج دروجو. طبعا فعل بمجات بياخد حالة مقصود فبقت دروج دروجو. دروج دروجو في حالة المقصود. مثلا جملة بقول مثلا أني بمجايت دروج دروجو يعني هما بيساعدوا بعضهما بعضا. أني بمجايت دروج دروجو. المعنى الثالث اللي بتضيفه الاسيا للأفعال هو ستراداتلني أباروت. ستراداتلني أباروت اللي هو المبني للمجهول، بس نخلي بالنا ان الاسيا لما بتدي استراداتني اباروت مبني للمجهول بيكون مع الافعال الني سافرشني فقط، مع الافعال الغير مكتمله بس، لان الافعال السافرشني اللي هي المكتمله بتيجي مبني للمجهول بطريقه تانية. يبقى هنا الاسيا هتدي مبني للمجهول للافعال الني سافرشني فقط. طيب بنعمل ايه؟ انا مثلا عندي جمله مبني للمعلوم وهنحولها لمبني للمجهول. مثلا جمله بتقول رابوتشي سترويات شكولو. رابوتشي سترويات شكولو يعني العمال يبنون المدرسة. طيب أنا عاوز أخلي الجملة دي إن المدرسة بتبنى بواسطة العمال. هعمل إيه؟
هجيب المفعول اللي هي كلمة شكولو وهخليها مبتدأ، هخليها فاعل في الجملة، فهتبقى شكولا. وبعد كده هحط للفعل السيا اللي هو الفعل سترويت، وطبعا الفعل ده نيسا فيرشني، هحط له السيا واصرفه مع المبتدا الجديد. طبعا شكولا الضمير مكانها اللي هو انا، فهصرف الفعل مع انا، فهيبقى سترويتسا، يبقى شكولا سترويتسا. وبعد كده هجيب الفاعل اللي هو كان في الجملة القديمة هحطه في حالة الآلية، فهيبقى رابوتشيمي. يبقى شكولا سترويتسا رابوتشيمي يعني المدرسة تبنى بواسطة العمال. شكولا سترويتسا رابوتشيمي. طيب جملة تانية بيقول ستودينتي برافوديات اوبتي. ستودينتي برافوديات اوبتي يعني الطلاب بيجروا تجارب. فأنا عايز أحول الجملة دي بدل ما هي مبني للمعلوم أخليها مبني للمجهول. هخلي المفعول اللي هي كلمة اوبتي هخليها مبتدأ، فهتبقى اوبتي. وهنا طبعا الفعل انا بتاكد ان ده فعل نيسا فيرشيني عشان هحط له السيا ويتحول لمبني للمجهول. فهصرف الفعل لما احط له السيا هصرفه مع المبتدا الجديد اللي هو اني اللي هي مكان كلمه اوبتي، فهتبقى برافودياتسا اوبتي برافودياتسا. والمبتدا اللي هو كان في الجمله القديمه هخليه في حاله الاليه فهيبقى ستودينتامي. فاصبحت الجمله اوبتي برافودياتسا ستودينتامي يعني التجارب بتجرى بواسطة الطلاب. اوبتي برافودياتسا ستودينتامي. طيب المعنى الرابع اللي بتضيفه السيا للأفعال هو اوبشي فازفراتني جلاجولي. اوبشي فازفراتني جلاجولي هي أفعال برضو منعكسة، وفي بعض الناس بتشبهها بالمبني للمجهول، بس هي تفرق عن المبني للمجهول ان انا مش بعرف اجيب بواسطة بعدها، يعني مش بعرف اقول ان الحدث حصل بواسطة حد، لا احنا مش بنعرف نكتب بواسطة دي، مش بتيجي. هو بيكون في مبتدأ والفعل متصرف، الفعل اللي بالاسيا متصرف مع المبتدأ ده والمعنى بتاعه بينعكس عليه. يبقى هي برضو افعال منعكسة، في البعض بيشبهها بالمبني للمجهول بس احنا مش بنعرف نجيب هنا بواسطة حد. طيب تعالوا نعرف ايه هي المعاني اللي بتديها هنا، وطبعا هي معاني محددة. اول معنى فيها هو изменения في движении или положении или состоянии، يعني تغير في الحركة او الوضعية او الحالة. يعني اول معنى بتديه الاوبشي فازفراتني جلاجولي هو تغير في الحركة او الوضع او الحالة. زي مثلا افعال فعل مثلا двигаться بمعنى يتحرك، فعل سبوستيتسا بمعنى ينزل، فعل بريزملياتسا بمعنى يهبط مع الطائرات مثلا بمعنى يهبط اللي هو فعل بريزملياتسا، فعل فازفراشاتسا بمعنى يعود، فعل ناجيباتسا بمعنى ينحني، فعل استانافليفاتسا بمعنى يتوقف، فعل اومينشاتسا بمعنى يقل اومينشاتسا، فعل رازفيفاتسا بمعنى يتطور، وفعل مثلا بادنيماتسا بمعنى يصعد. تعالوا ناخد جمل على الأفعال دي. أول جملة هي ماشينا استانافيلاس. ماشينا استانافيلاس يعني توقفت السيارة. بصوا هنا اهو المبتدأ اللي هي كلمة ماشينا والفعل بالاس يا متصرف معاها، بس هنا مش هقول مثلا بواسطة حد، هي السيارة توقفت يبقى ماشينا استانافيلاس. الجملة التانية بيقول мы спустились в метро и поехали к врачу، يعني احنا نزلنا المترو وذهبنا إلى الطبيب. мы спустились в метро и поехали к врачу. يبقى برضو هنا الفعل منعكس على احنا ومفيش هنا طبعا بواسطة حدا، هي мы спустились احنا نزلنا. تمام. طيب بعد كده الجملة друзья поднялись на пятый этаж. друзья поднялись на пятый этаж يعني الأصدقاء صعدوا إلى الدور الخامس. يبقى برضو هنا الفعل بالاس يا منعكس على الأصدقاء، يبقى друзья поднялись на пятый этаж. المعنى الثاني مع الأفعال الأوبشي فازفراتني جلاجولي هو بداية أو نهاية أو استكمال الحدث، اللي هو начало конец
إلي برادالجينيا ديستريا، يعني بداية أو نهاية أو استكمال الحدث. طيب تعالوا ناخد بعض الأفعال اللي بتدي المعنى ده، زي فعل ناتشيناتسا ناتشاتسا بمعنى يبدأ، زي فعل كانشاتسا كونشيتسا بمعنى ينتهي، فعل زافيرشاتسا زافيرشيتسا بمعنى ينتهي، فعل بريكراشاتسا بريكراتيتسا بمعنى يتوقف، زي مثلا الحديث يتوقف، فعل برادالجاتسا برادولجيتسا بمعنى يستمر أو يستكمل. طيب تعالوا نشوف جمل مع الأفعال دي. عندي أول جملة بيقول بروفيسور ناتشال ليكتيو، بروفيسور ناتشال ليكتيو، هنا معناها ان الاستاذ بدأ المحاضرة. طبعا الفعل هنا من غير يا وجاي بعده حالة فينيتي نيباديش، حالة المفعول. طيب انا عاوز اقول بقى ان المحاضرة بدأت، المحاضرة بدأت. هنا المحاضرة هتبقى مبتدأ في الجملة، وهحط للفعل يا واصرفه معاها، يبقى ليكتيا ناتشالاس، ليكتيا ناتشالاس يعني المحاضرة بدأت. يبقى المحاضرة بقت مبتدأ والفعل حطيت له يا وصرفته معاه. الجملة التانية بيقول ستودينتي كونشلي اوتشيوبو، ستودينتي كونشلي اوتشيوبو يعني الطلاب انهوا الدراسة. طبعا برضو فعل كونشت هنا من غير يا واخد حالة فينيتي نيباديش، حالة المفعول اللي هي كلمة اوتشيوبو. طيب انا بقى عاوز اقول ان الدراسة انتهت، الدراسة انتهت، يبقى هخلي الدراسة مبتدأ والفعل هحط له يا واصرفه معاها. بس طبعا هنا مش بنقول بواسطة حد لان هي مفهومة من الكلام. يبقى هنا هقول اوتشيوبا كونشيلاس، اوتشيوبا كونشيلاس يعني الدراسة انتهت. الجملة اللي بعد كده هي مي برادالجايم سابرانيا، مي برادالجايم سابرانيا يعني احنا بنستكمل الاجتماع. يبقى طبعا عندي الفعل هنا برادالجات، فعل برادالجات هنا من غير يا يجي بعده حالة فينيتي نيباديش اللي هي كلمة سابرانيا، وبعد كده انا عاوز احط له يا عشان اخلي الجملة ان الاجتماع بيستكمل او الاجتماع بيستأنف. يبقى هخلي كلمة اجتماع مبتدأ وهحط للفعل يا واصرفه معاها، فاصبحت الجملة سابرانيا برادالجايتسا، سابرانيا برادالجايتسا يعني الاجتماع بيستأنف أو بيستكمل. المعنى الخامس اللي بتضيفه يا للأفعال هو بيزليتشني جلاجولي، الأفعال غير شخصية. في أفعال لما بحط لها يا بتتحول إلى أفعال بيزليتشني يعني أفعال غير شخصية. يعني أنا عندي أفعال لما بحط لها يا بتتحول إلى أفعال بيزليتشني. طيب إيه هي الأفعال البيزليتشني دي؟ هي أفعال بنصرف فيها الفعل مع الضمير أنو، وما بيبقاش في الجملة دي في مبتدأ، ما بيبقاش في فاعل في الجملة دي. لو هو في شخص في الجملة دي بيتحط في حالة الداتي نيباديش، يبقى الفعل بيتصرف مع أنو والشخص اللي بيبقى موجود في الجملة دي بيتحط في حالة الداتي نيباديش. طيب تعالوا نشوف أمثلة على الأفعال دي. مثلا فعل خطيت اللي هو يريد، لو انا حطيت له يا هيبقى خطيتسا وبيبقى فعل بيزليتشني ومعناه ان هو يريد رغما عنه. مثلا فعل دومت بمعنى يفكر او يعتقد، لو حطيت له يا يبقى دومتسا وبيبقى فعل بيزليتشني معناه برضو يتهيأ لي او يبدو لي. فعل رابوتت اللي هو فعل يعمل، لو حطيت له يا يبقى رابوتتسا ويصبح فعل بيزليتشني بمعنى ان شخص لديه الرغبة في العمل او لديه القدرة على العمل. وطبعا ممكن لديه الرغبة او عدم الرغبة يعني ممكن انفيه. طيب فعل سبات بمعنى ينام، طبعا فعل سباتسا بيبقى فعل بيزليتشني وبيبقى النوم هنا غصب عنك ان انت خلاص بتسقط عاوز تنام جدا. فعل جيت بمعنى يعيش، لو حطيت له يا يبقى جيتسا ومعناه برضو ان شخص ليه الرغبة او ملوش رغبة انه يعيش في مكان ما. تمام. مثلا عندي جمل بيقول منيه خدش تسيست، منيه خدش تسيست يعني انا عاوز اكل، يعني خلاص مش قادر عاوز اكل. هنا الشخص حطيته في حالة الدات نيباديش اهو والفعل صرفته مع انو لان ده فعل بيزليتشن، يبقى منيه خدش تسيست انا عاوز اكل جدا، منيه خدش تساسبات يعني انا اريد ان انا انام يعني. الجملة اللي بعدها بيقول يموز ديس خرشو رابوتايتسا،
يموز ديس خرشو رابوتايتسا، يعني هو لديه رغبة انه يشتغل هنا بشكل جيد او عنده قدرة ان هو يشتغل في المكان ده بشكل جيد. يموز ديس خرشو رابوتايتسا. الجملة اللي بعدها بيقول مني دومايتسا شتو اون فينافات. مني دومايتسا شتو اون فينافات، يعني انا بيتهيألي او يبدو لي ان هو شخص مذنب، ان هو مذنب. يبقى مني دومايتسا شتو اون فينافات، برضو الشخص اتحط في حالة الداتيني باديش، حالة المقصود، والفعل اتصرف مع انو. المعنى اللي بعد كده في الاسيا هو ان بيبقى في عندي افعال في اللغة الروسية بتكون من غير اسيا وبتبقى ليها معنى معين، ولو ضفت الافعال دي اللاحقة اسيا المعنى بتاعها بيتغير خالص، يعني بيبقى ليها معنى تاني. يعني انا لو عندي فعل من غير اسيا وبيديني معنى معين، وحطيت لي الفعل ده بقى اسيا، هيديني معنى تاني خالص. تعالوا نشوف امثلة على الجزئية دي. فرقم 6 بيقول لي جلاجولي كاتوري شيستيتسي اسيا и без частицы اسيا имеют разное значение. يعني الافعال اللي بتكون بالسابقة اسيا او من غير السابقة اسيا بيكون ليها معنى مختلف، اللي هو الشرح اللي انا قلته من شوية، ان الفعل من غير اسيا بيبقى ليه معنى، ولو حطيت له اسيا بيبقى ليه معنى تاني. زي فعل نخديت ونخديتسا. فعل نخديت بيجي بعده حالة فينيتي نيباديش بمعنى يجد، وفعل نخديتسا ده بيبقى ليه معنى تاني خالص لما حطيت له اسيا بمعنى يتواجد. فعل سافيتافات بمعنى ينصح، ولما حطيت له اسيا سافيتافاتسا بمعنى يتشاور مع. فعل ساستيات بمعنى يتكون من، وفعل ساستياتسا لما حطيت له الاسيا بقى معناه ينعقد او يجرى، زي مثلا المؤتمر ينعقد او يجرى. فعل براستيت، فعل براستيت بمعنى يسامح او يغفر، وفعل براستيتسا لما حطيت له اسيا بقى فعل براستيتسا بمعنى يودع. فعل ضبيط بمعنى يقتل، وفعل ضبيتسا لما حطيت له الاسيا بقى معناه يحقق. فعل زنيمات ليه كذا معنى، بيبقى معناه ياخد دين، وبيبقى معناه يشغل، زي يشغل منصب، يشغل بال، يعني مثلا اقول الفكرة دي بتشغلني، وهكذا. لما احط له اسيا بقى فعل زنيماتسا بمعنى يمارس. فعل سابيرات بمعنى يجمع، ولما احط له اسيا سابيراتسا بمعنى ينوي او يعتزم. وبرضو خلي بالكم بيبقى ليه ساعات معنى بيبقى ليه نفس المعنى تقريبا، اللي هو يتجمع، اللي هو بينعكس. يعني مثلا سابيرات بمعنى يجمع بيجي بعده حالة فينيتي نيباديش، وفعل سابيراتسا هيبقى ليه معنيين، يا اما يتجمع يبقى منعكس، او يبقى في النقطة اللي احنا بنشرحها اللي هو يبقى ليه معنى تاني خالص بمعنى يعتزم او ينوي. فعل اكازات بمعنى يقدم، وفعل اكازاتسا بمعنى برضو يبدو، ساعات بيجي بمعنى يعد، ليه معاني مختلفة. طيب تعالوا ناخد جمل على الجزئية دي. أول جملة بيقول لي فيتم لسو мы всегда находим много рыбы. فيتم لسو يعني في هذه الغابة، мы всегда находим много рыбы يعني احنا دايما بنجد الكثير من الأسماك. طبعا هنا فعل ناخدت اللي هو فعل نخديت من غير اسيا واخد حالة مفعول ومعناه يجد. طيب الجملة التانية او لما بنحط له بقى اسيا، اقول لك مثلا موي دوم находится в центре города. موي دوم находится в центре города يعني يقع او يتواجد منزلي في منتصف المدينة او في وسط المدينة. يبقى هنا معناه اتغير خالص لما حطيت له اسيا، معناه يبقى يتواجد. طيب جملة تانية بيقول لي كвартира состоит из двух комнат. كвартира состоит из двух комнат يعني الشقة بتتكون من غرفتين. يبقى هنا معناه يتكون من. طب لو حطيت له اسيا هيبقى معناه ايه؟ الجملة اللي بعدها بيقول لي конференция состоится в Москве. конференция состоится в Москве يعني سيعقد المؤتمر في موسكو. طيب دلوقتي هناخد مع بعض شوية أفعال هي موجودة في اللغة الروسية دايما بالإسيا. يعني الإسيا دايما موجودة في الأفعال اللي احنا هناخدها مع بعض، ولو شلت الإسيا مش هتلاقي الفعل ده موجود في اللغة الروسية، وحتى لو موجود هيبقى مش بيستخدم حاليا في اللغة الروسية.
فالافعال اللي احنا ناخدها مع بعض دي بتبقى بالاس يا دايما في اللغه الروسيه، والافعال او نفس الافعال دي من غير اس يا مش موجوده في اللغه الروسيه. والعنوان بتاعها هي глаголы, не употребляющиеся без частицы اس يا، يعني افعال لا تستخدم بدون اللاحقه اس يا. زي فعل تروديتسا بمعنى يكدح او يعمل بجد، فعل ستاراتسا بمعنى يحاول، فعل كازاتسا بمعنى يبدو أو يتهيأ، فعل ستريميتسا بمعنى يسعى إلى، فعل باروتسا بمعنى يكافح أو يناضل أو يصارع، فعل نادياتسا بمعنى يأمل فيه، فعل باياتسا بمعنى يخاف، فعل جارديتسا بمعنى يفخر بيه، فعل سمياتسا بمعنى يضحك، فعل أوليباتسا بمعنى يبتسم، فعل لوبافاتسا بمعنى يحب أو يعشق، فعل لينيتسا بمعنى يتكاسل، فعل تالبيتسا بمعنى يتجمهر، فعل راسباريجاتسا بمعنى يؤمر، فعل نوجداتسا بمعنى يحتاج إلى، فعل أستافاتسا بمعنى يبقى أو يظل، فعل ستانافيتسا بمعنى يصبح، فعل لاجيتسا بمعنى يستلقي، وطبعا من أشهر الاستخدامات بتاعته فعل لاجيتسا سبات بمعنى يخلد إلى النوم، وفعل يفلياتسا بمعنى يعد. أتمنى في النهاية أكون قدرت أجمع لكم كل النقاط اللي ممكن تستخدم مع اللاحقة اس يا، وأتمنى يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. انتظرونا إن شاء الله في الفيديوهات القادمة، وما تنساش تعمل لايك على الفيديو، ولو عندك أي استفسار اكتبه في كومنت وأنا هرد عليك. ولو أنت أول مرة تشوف لينا فيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم.